بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 108 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم، على آله وصحبه أجمعين. ما بعد بدر، بداية الدولة الإسلامية بقوتها وهبتها في الجزيرة العربية بكاملها. دولة المسلمين ولدت بعد غزوة بدر، وأصبح لها هيبة وأصبح لها مكانة مختلفة عن قبل غزوة بدر. وبدأ أهل الجزيرة العربية كلهم يتساءلوا عن الإسلام وعن المسلمين، لأن هم كانوا قبل كده فاكرين أن الموضوع مجرد أنه اختلاف داخلي في مكة، مجرد راجل ظهر في مكة بينه وبين قومه خلاف وظهر له أتباع، والناس الأتباع دي لهم أعداء، فكانت حرب زي حرب أهلية جوه مكة وخلاص. الناس كانت متخيلة كده. بعد كده الهجرة لفتت أنظار العرب، لكن اللفت الحقيقي للأنظار كان بعد غزوة بدر وبعد الانتصار الضخم الهائل اللي حققه المسلمين، اللي كانوا 300 وكانوا وكان قريش كانوا 1000 تقريبا أو 900. فازاي ده حصل؟ فالانتصار ده كان كفيل بأن الناس تسأل عن الإسلام والمسلمين وازاي دول انتصروا. وطبعا النصر ده فتح للإسلام قلوب كتير، وكان له ده يعني الأثر ده، أثر الانتصار أول الآثار وأعظمها على الناس وعلى الناس اللي دخلت الإسلام بعد كده. بدأ النبي عليه الصلاة والسلام ينظم دولته كدولة مستقلة لها كيانها ولها احترامها ولها مكانتها العظيمة في داخل الجزيرة العربية بعد غزوة بدر. أما بقى أثر غزوة بدر في اليهود والمنافقين اللي في المدينة وفي قريش كمان في مكة وفي القبائل الضاربة حوالين المدينة والبعيدة والقريبة منها، ما زادتهمش هزيمة قريش إلا كره للإسلام ونقمة على محمد وصحبه صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم وأرضاهم، وزادتهم كمان اضطهاد للي يدخل الإسلام منهم. طبعا كل الناس دي قامت بمحاولات كتير للكيد للإسلام وللمسلمين وإنهم ينالوا منهم، ولكن ربنا رد كيدهم في نحورهم وما فلحوش أصلا خالص وما نالوش شيء. فطبعا الأحداث دي والمحاولات دي هنشير لها عشان يبان لنا قد إيه حياة المسلمين كانت سلسلة متواصلة من المعاناة والجهاد والكفاح، وإنهم تحملوا في سبيل الدعوة اللي محدش يقدر يتحمله في سبيل أي قضية قبل كده ولا بعد كده. طبعا بعد الانتصار العظيم اللي رفع المسلمين وأذل الكفار، وبعد ما الكفار زاد غزهم وحنقهم على الإسلام، بدأوا يعملوا تحالفات ويمكروا ويكيدوا للمسلمين وللإسلام، لكن تأييد ربنا سبحانه وتعالى وحكمة النبي عليه الصلاة والسلام وحسن قيادته أفشل المخططات دي كلها، مخططات أعداء الإسلام في مهدها أول بأول. فكل ما كان حد منهم يفكر ان هو يهاجم المدينة، كان النبي عليه الصلاة والسلام يخرج له ويواجهه بره وما يستناوش لما يغزو المدينة ولا يقرب. ولأن الغزوات والسرايا بتاعت النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة مهمة جدا، فكان السلف الصالح رضوان الله عليهم يتواصوا بتعليمها وتعلمها، يعني يتعلموها هم ويعلموها لأبنائهم. فكان علي ابن الحسين رضي الله عنهما بيقول: كنا نعلم مغازي النبي صلى الله عليه وسلم كما نعلم السورة من القرآن. يعني كانوا حريصين على أنهم يحفظوها لأولادهم قد إيه، لما فيها من قصص وعبر ودروس وتحفيز كمان للنفس اللي ممكن تبقى نايمة، إزاي نفوقها وتقوم وتعرف أنه الحياة محتاجة جهاد وكفاح عشان نحصل على اللي احنا عايزينه فيها. المهم تعددت المواجهات والغزوات بين النبي عليه الصلاة والسلام والمشركين، وكان أول غزوة بعد معركة بدر وقبل أحد كان غزوة بني سليم. غزوة بني سليم كانت سنة 2 هجريا في شوال بعد رجوع من بدر، وكان مكان الغزوة دي اسمه الكدر، مياه بني سليم. المكان اللي كان فيه المية بتاعت بني سليم اسمه الكدر. الكدر ده مكان على الطريق التجارية الشرقية بين مكة والشام.
النبي عليه الصلاة والسلام قام بالغزوة دي بعد غزوة بدر مباشرة، يعني بعدها ما كملوش شهر. ايه السبب في الغزوة دي؟ اشتد غضب أعداء الله بعد غزوة بدر الكبرى طبعا، وكان منهم اليهود والبدو والقبائل المتحالفة مع قريش، ومنهم قبيلة بني سليم دي، واللي هي اللي كانت حشدت لغزو المدينة. يعني هم اللي بدأوا، هم بني سليم دي قررت تحشد لغزو المدينة، وطبعا معاها الناس المتحالفة معاها سواء يهود أو من قريش، وقررت انها تغزو المدينة. فالنبي عليه الصلاة والسلام لما عرف، هو كان دائم التيقظ للمكر ده، وكان عنده استخبارات بتخرج وتنقل الأخبار وتجيب له الأخبار، كانت دولة حقيقية يعني. فلما عرف كده قرر ان هو ايه، يخرج لبني سليم بره المدينة، ما يستناش لما هم يقولوا. كان قبائل كتير متحالفة مع قريش وعايزين ياخدوا بطارهم بقى من اللي قتلوا في غزوة بدر. فالنبي عليه الصلاة والسلام فاجئهم في 200 راكب، 200 فارس راكب في عقر درهم. يعني هما القبائل دي كلها كانوا محتشدين وبيجهزوا نفسهم علشان يغزوا المدينة أو يهجموا على المدينة. فالنبي عليه الصلاة والسلام راح لهم بقى في مكانهم، واستخلف على المدينة سباع بن عرفطة وقيل ابن أم مكتوم. بعض الكتب بتقول ده وبعض الكتب بتقول ده. المهم لما وصل سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام لمنازل بني سليم في موضع بيقال له الكدر، فر بنو سليم وتركوا الوادي وكان فيه 500 بعير. يعني هم أول ما لقوا إنه جيش محمد جه عليه الصلاة والسلام هربوا، لأنهم اتفاجئوا، ما كانوش جاهزين للقتال. هم لسه كانوا بيحشدوا أو حشدوا وبيجهزوا عشان يتحركوا ويخرجوا، لكن هو راح لهم قبل ما يتحركوا، قبل ما يخرجوا، قبل ما يجهزوا يعني تماما للحرب. فطبعا أول ما وصل عندهم هربوا وسابوا في الوادي إيه 500 بعير استولى عليها جيش المسلمين، وما حصلش قتال في الغزوة دي. والمسلمين أسروا غلام يقال له يسار، وبعدين بعد كده اعتقوا النبي عليه الصلاة والسلام. المهم ان النبي عليه الصلاة والسلام اقام في المكان ده 3 أيام وبعدين رجع للمدينة. نتائج غزوة بني سليم انه اول حاجة ما حصلش قتال، أسروا غلام واحد النبي اعتقه بعد كده، وأخذوا 500 بعير. طيب إيه بقى الدروس اللي احنا بناخدها من غزوة بني سليم؟ طبعا أولا إنه أنت لازم تبقى صاحي وعارف أعدائك وتكون بتراقب وفاهم اللي بيحصل. مخابرات لازم تبقى عارف الناس دي بتخطط لإيه. شجاعة النبي عليه الصلاة والسلام، ده لسه خارج من غزوة بدر يعني الفظيعة اللي كان فيها جهاد وحرب كانت قد ايه، والناس لسه ما لحقتش ترتاح. فشجاعة النبي والصحابة والناس اللي خرجت معاه والمسلمين، وان هو كان بيخرج بنفسه عليه الصلاة والسلام، مش مثلا هو بيكتفي بالقيادة من المدينة، لا ده بيخرج لنفسه. طبعا لولاش التيقظ والحذر والمحاولة معرفة اللي بيحصل بره المدينة ما كانوش عرفوا انه في حرب هتقوم، ما كانوش عرفوا انه في ناس هتغزوهم وتعتدي عليهم. وطبعا من ضمن الدروس الرحمة والطيبة والتسامح والعفو. لما النبي عليه الصلاة والسلام اعتق الغلام يسار. دي كانت غزوة بني سليم. بعد كده حصلت بقى ايه غزوة بني قينقاع، نقولها الحلقة الجاية ان شاء الله.